حطينا ال mashed potato وحطينا ال cordon bleu. شوفوا لي ال layers، شوفوا لي ال layers تبع التركي والجبنة، روعة. حنحط شوية، حنحط شوية بشاميل بالطبق تبعنا. نسوقه بهالطريقة هيك. روعة روعة.